سيدنا المسيح خبر أتباعه من قبل إنه كان لازم يتألم ويموت، ولكن هو رح يقوم من الموت في اليوم الثالث. وفي وقت عيد الفصح كان هو عم يتعشى مع أتباعه، فقال لهم إنه في واحد منهم راح يخونه ويسلمه للموت بنفس هاي الليلة. فهم ارتبكوا وصاروا يسألوا مين ممكن يكون الخاين، وما فهموا وقتها إنه سيدنا المسيح كان بيقصد يهوذا. بعد العشاء طلع المسيح مع تلاميذه لجبل الزيتون عشان يصلوا، وفجأة أجا يهوذا مع مجموعة من الناس مسلحين بسيوف وعصي، باعتينهم رجال الدين ورئيس بيت الله سبحانه وتعالى. يهوذا قرب من سيدنا عيسى وباسه من خده، وهاي كانت الإشارة المتفق عليها مع الناس يلي كانوا معه عشان يقبضوا عليه. أخذوه لعند رجال الدين عشان يحاكموه، وصاروا يدوروا على تهمة يتهموه فيها عشان يحكموا عليه بالموت. طلع رئيس بيت الله على سيدنا المسيح وقال: أنت هو المسيح ابن الله؟ سيدنا المسيح قال: نعم أنا هو كما قلت. صار رئيس بيت الله يصرخ ويشق أواعيه ويقول: إنه يكفر، إنه يستحق الموت. وقتها أخذوه لعند الحاكم الروماني واتهموه بالخيانة وتحريض الناس ضد الحاكم الروماني، وإنه عم يدعي إنه ملك اليهود. لما المسيح ما جاوب ولا سؤال من يلي سألوا إياهم الحاكم الروماني، الحاكم هدده وقال له: أنت ما بدك تحكي معي؟ أنت ما بتعرف إنه أنا عندي سلطان أطلق سراحك وعندي سلطان أصلبك؟ سيدنا المسيح جاوب: ما في حدا بيقدر ياخد حياتي مني، أنا بعطيها بإرادتي. الحاكم الروماني ما لقى حجة أو تهمة على المسيح، ولكن لما سمع جموع الناس معصبة وبتصرخ: اصلبه اصلبه، سلموا إلهم وقال إنه دم هذا الرجل في رقبتكم. فأخذوه الجنود ونزعوا عنه أواعيه وضربوه وجلدوه وأجبروه يحمل صليبه ويمشي فيه من المدينة لحد المكان اللي رح ينصلب فيه. وطول الطريق كان في كتير ناس ماشية وراه، وكان في نساء بتبكي وتضرب حالها. ولما وصلوا حطوه على الصليب ودقوا مسامير بإيديه ورجليه عشان يعلقوه على الصليب، وصلبوه بين شخصين مجرمين، واحد على يمينه وواحد على يساره. الناس الموجودين والجنود كانوا يصرخوا عليه ويسبوه ويهينوه، ولكن سيدنا المسيح رفع راسه للسماء وقال: يا أبوي اغفر لهم، لأنهم ما بيعرفوا شو عم يعملوا. واحد من المجرمين المصلوبين مع المسيح بلش يسب ويكفر ويتمسخر على المسيح ويقول: مش انت المسيح؟ إذن انقذ نفسك وانقذنا معك. ولكن المجرم الثاني كان يلوم المجرم الأول وصرخ عليه وقال: انت ما بتخاف من الله؟ أنا وانت منستاهل الصلب عشان يلي عملناه، لكن هو ما عمل أي شيء علشان يستحق الصلب. وبعدها اطلع على المسيح وقال: ذكرني في جنتك. سيدنا المسيح رد عليه: في الحقيقة اليوم انت راح تكون معي في الجنة. وفي نص النهار الشمس اختفت وصارت الدنيا ظلام. صرخ سيدنا المسيح بصوت عالي: يا أبوي أنا بسلم روحي بين إيديك. ومات. وبنفس هاي اللحظة
أجا زلزال وقسم ستار بيت الله لنصين من فوق لتحت. من التهم يلي وجهها اليهود لسيدنا المسيح إنه هو قال عن نفسه ابن الله. هم فهموا هذا الشيء بالمعنى الجسدي. هل كان هذا الفهم صحيح؟ سيدنا المسيح كان عنده القوة إنه يمنع إنه هو ينصلب. ليش برأيك ما استخدم هالقوة واختار إنه ينصلب؟ كيف منعرف إنه موت سيدنا المسيح ما كان حادثة ولا صدفة؟ على أي أساس سيدنا المسيح وعد المجرم إنه يكون معه في الجنة، مع إنه المجرم ما كان عنده الوقت يلي يعيش عشان يعمل أعمال صالحة أو يعيش حياة يرضي فيها الله؟ شو بتفهم من هذا الشيء؟